السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ وحشتوني جدا. ده اول فيديو ليا بعد العيد، حبيت اتكلم فيه عن حاجة تخص العيد، والحاجة دي هي خناقة العيد. خناقة العيد يا جماعة، ياريت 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 نخليها بعد العيد، ياريت نأجلها، ياريت نعدي العيد واحنا مبسوطين، ياريت ننسى شوية المشاكل في العيد وفي الأيام الحلوة، ننسى شوية المشاكل في أعياد الميلاد، في الخروجات، في الفسح، في الزيارات العائلية، لما يكون عندنا ضيوف. ياريت نعدي لبعض شوية. الأيام اللي بيبقى فيها مناسبات وفيها حاجة جديدة، الأيام دي مش بتتنسي الخناقات بتاعتها. خلوا الخناقات للأيام التانية، الأيام الفاضية، الأيام اللي مش بنعمل فيها حاجة. يا ريت يا جماعة نحافظ على بعض شوية. المقتصد من الخناقات مش خناقات زوجية، الخناقات بتنفع ما بين كل الناس. الصحاب بيتخانقوا، الاخوات بيتخانقوا، والاب بيتخانق مع اولاده، والام بتتخانق مع اولادها، والاولاد بيتخانقوا مع ابائهم وامهاتهم. يا ريت نحافظ على بعض شوية، نحب بعض شوية اكتر. مش هينفع ننسى او نشيل من دماغنا الناس القريبين لينا والناس الحلوة والناس الكويسة عشان خاطر غلطة، بس هينفع نمحي من دماغنا غلطة عشان خاطر نقدر نكمل ونعيش مع الناس اللي احنا بنحبهم. يعني انا ممكن افوت غلطة لابني عشان ده ابني، عشان انا ما ينفعش انساه، ما ينفعش اتبرى منه، ما ينفعش اطرده من البيت، ما ينفعش اخرجه من حياتي، ولكن ينفع انسى الغلطة بتاعته واعديها، احلها، اتفاهم معاه فيها، اعرفه ان دي غلطة وان هو ما ينفعش يكررها. ده بيسري على كل العلاقات اللي في حياتنا، بيسري على الاخوات، بيسري على الاصحاب، بيسري على المتجوزين. آه نحب بعض شوية، ونفتكر الحاجات الحلوة اللي كنا بنعملها لبعض في يوم من الأيام. لو حد متخانق مع أي حد، لو أنت وصاحبك متخانقين، افتكروا أي خروجة حلوة خرجتوها سوا، افتكروا صورة حلوة اتصورتوها سوا، افتكروا مرة عزمك على كوباية شاي، افتكر المرات اللي دخلت فيها بيته واكلت وشربت فيه. افتكروا الحاجات دي قوي يا جماعة، افتكروا الحاجات دي ما بين الاصحاب، وافتكروها ما بين الاخوات. افتكروا العيش والملح. العيش والملح ده حاجة مهمة قوي، ما ينفعش ان احنا ننساها بسهولة. الناس اللي دخلت بيوتنا ما ينفعش نقاطعهم. عارف يعني ايه واحد صاحبك دخل بيتك وقعد معاك وقعد مع اهلك، شاف امك وشاف اخواتك، قعدتوا سوا، ضحكتوا وهزرتوا، اكل مامتك وعجبه. يا جماعه انتوا تخيلوا، انا بتكلم عن الاصحاب، ما بدلكوا بالاخوات، ما بدلكوا بالناس المتجوزين. طب هو احنا لما بنتخانق ليه بننسى كل الحاجات الحلوه؟ لا، المفروض ان احنا لما نتخانق نفتكر كل الحاجات دي عشان نعرف نرجع لبعض ونكمل. انسوا الغلطات شويه، شيلوا الوحش من دماغكم، افتكروا العشرة والعيش والملح والمودة والمحبة، افتكروا الحاجات الحلوة، افتكروا الأيام الجميلة. ومش معنى كلامي انكم تفتكروا أسوأ مكان بيحصل في الأيام دي، لا، افتكروا أحلى مكان بيحصل فيها. افتكروا في مرة كلتوا آيس كريم مع بعض، افتكروا في مرة اتصورتوا صورة على غفلة مع بعض، افتكروا في مرة ضحكتوا على حاجة وكنتوا بتقعوا جنب بعض من كتر الضحك. ما ينفعش ننسى الناس عشان خاطر حاجات تافهة، بس ينفع ننسى حاجات تافهة عشان خاطر نعرف نكمل مع الناس دول. يا رب تكونوا استفدتوا من الفيديو ده، يا رب نعرف نحب بعض اكتر من كده، ونعرف نبقى موجودين مع بعض اكتر من كده. يا ريت اللي يسمع الفيديو ده يعمل اشتراك للقناة ولايك للفيديو، وهستنى تعليقاتكم في الكومنتس.